Okay شباب، ورجعنا لكم بفيديو جديد من سلسلة SaveCraft. صراحة اسامحوني لاني سحبت عليها كثير هاي السلسلة، فهاي الحلقة الثانية. فالعالم القديم صراحة مسح، فحبيت اني اعمل عالم جديد و اعمل عالم جديد لانه هذا العالم هذاك صراحة خرب وصراحة ومسح كمان من عندي. ف yep، فانا بدي اكسر خشب اول اشي. فكالعادة اول ما تبدأ في ال survival لازم تجمع خشب، فخلينا نجمع خشب. وانا بجمع بدي احكي لكم في موضوع صغير راح يكون عن القناة. اول موضوع اللي هو راح احكي عنه اللي هو عن سحبتي. سحبتي راح تقريبا راح تكون عن 3 اسابيع. ليش ال3 اسابيع هذولا؟ لانه عندي امتحانات، فصراحة ما راح اقدر انزل لانه امتحانات النهائية. فهاي الامتحانات راح اركز عليها كثير، راح اهتم فيها كثير، لانه اليوتيوب مش راح يفيدني. فراح اصير انزل بعد ال3 اسابيع او في عطلتي راح اصير انزل بشكل مستمر. فبدي منك رهيب تسلخ like عشان اصير انزل بشكل مستمر. فشكرا لكم على الدعم. المقطع اللي راح صراحة وصل 20 like ومشاهدات 130 مشاهد، فصراحة هذا الشيء مرة خرافي وبحمسني وبخليني اتحمس واصير انزل بشكل مستمر. فكيف ال texture pack؟ ال texture pack مرة خرافي في زي الواقع تقريبا، فعجبني كثير. فبعد ما جمعنا خشب خلينا نحلله. ف yep، ونعمل crafting table عشان عملت كثير. ف okay بنخليهم لبعدين. فخلينا نعمل stacks، okay stacks اسمها. فخلينا نعمل اللي هو ال axe وال pickaxe ونجيب اللي هو chest ونكسر هذا لانه ما راح نحتاجه، راح نحتاجه قصدي. فخلينا نروح على منطقة فيها اللي هو ال stone. فخلينا ندور. Okay، oh my god، خشب ال dark. صراحة راح يفيدني كثير الخشب ال dark في البناء، فأنا بحب ذا الخشب، هو أكثر إشي، أحلى إشي قصدي. ف yep، راح أعيش فيه أو إنه أجمع منه. فخلينا نلاقي منطقة مسطحة عشان إني أقدر أبني فيها والحلقة الجاي. فبدي منكم يا رهيبين انه تكتبوا لي في التعليقات ايش اعمل اشياء جديدة او افكار للبناء او اي شيء، وان شاء الله راح اعمله كله. ف yep، راح نحتاج stone، فخلينا نجمع ال stone. Okay. ف yep، انا حاط العالم easy لانه كبداية ما راح اقدر احطها normal لانه راح تكون صعب شوي علي، لانه في وحوش وما وحوش، فحطيته easy عشان اقدر اجمع موارد واجيب ونبني. فتقريبا هيك كويس. Okay، خلينا نجيب ال crafting table ونحطه هنا ونعمل سيف stone و pickaxe وال axe ونعمل اللي هو الفرن. ف yep، خلينا اللي هو نرمي هاي الاشياء اللي عملناها على الفاضي، بس عشان نكسر اللي هو ال stone ونجيب الخشب. ف yep، خلينا نحط هون الخشب وخلينا نرتب اللي هو ال inventory عشان okay انا بحب هيك ارتبه انه السيف اول وبعدين ال pickaxe وبعدين ال axe. فهاي الترتيبة انا بحبها كثير وبحب استعملها وبحب اسويها. فخلينا ننط على المي، في شكلها مرة حلو، شوف كيف، oh my god صراحة حلوة المي. فخلينا نطلع نجيب اللي هو خشب ال dark. ف yep، راح تملوا شوية من المقطع، فراح احاول اني اقطعه في المونتاج. فا okay، اللي هو خشب ال dark صار فوقية، فكيف نطلع؟ Okay خلينا نكسر هذا ال stone عشان نقدر نطلع. اوه حلو، فحم راح نحتاجه كثير في الطبخ عشان نعمل اللي هو الاكل، لانه عشان ما نجوعش، او مش راح اجوع لانه حاطه easy. ف yep، okay، صار معنا 11، 13 حبة اللي هو الفحم. Okay، تقريبا ربع stack. Yep، ربع stack، اقل من ربع stack. Okay، فخلينا نطلع من محل ما اجينا. فسامحوني راح تكون حلقة كثير قصيرة، راح تنزل يا بكرة حسب ما اكون فاضي، ان شاء الله راح تنزل بكرة. ف yep، انتظرونا لبكرة وراح تنزل. Okay، هذا التصوير يوم الاحد، فراح انزلها يوم الاثنين. فبدي منكم تورجوني دعمكم الخرافي والدعم الاسطوري. فخلينا نوصل هذا المقطع 20 like عشان استمر على هاي السلسلة. فاذا حطيت like بستمر صراحة، بتحمس، بصير احب انزل على هاي السلسلة، بقول انه في دعم والشباب بحبوا انه يشوفوا هاي السلسلة. فبدي منك يا رهيب تسلخ like وتشترك اذا ما كنت مشترك. خلينا نوصل 200 like في اقرب وقت. صراحة ما راح نوصلها في قبل بداية السنة لانه صراحة مرة صعبة. ف27 مشترك صراحة كثير، 27 مشترك. ف yep يا اساطير، بدي منك تسلخ like عشان نوصل 20 like في اقرب وقت، وعشان نوصل 200 مشترك في اقرب وقت، وان شاء الله راح اجي. ف yep هيك كافي. Okay، صار في lag. Okay، هيك كافي. 30 بلوكة خشب مش محلل. ف yep صار عندي lag. Okay، ايش ذا؟ Okay، كأنه الشجر بيتحرك، ماشي. Yep، بتحرك الشجر او النبتة هاي، او ما بعرف شو اسمها. نعمل هيك ونطلع من هون. Okay، خلينا نطلع، بدنا مكان نبني فيه. المشكلة ما في مكان مسطح، في خيال كمان. والله مرة خرافي ال texture pack، راح احط لكم رابط التحميل في الوصف، حملوه راح يعجبكم كثير، ومرة خرافي ال texture pack. فبلشنا نجوع، بدنا حيوانات. Okay، شكله مرة، الجزيرة مرة كبيرة والليل قرب يجي، فبدنا لازمنا اكل. Okay، ما بدنا الوحوش يرسبنوا، يمكن برسبنوا في ال easy. Yep، برسبنوا او ما برسبنوا، مش عارف بالضبط. فيمكن برسبنوا، على ما اظن. فبدي اللي هو الصوف عشان نعمل سرير، والدم بلش ينقص او الاكل بلش ينقص. ف yep، هالحلقة راح تكون عبارة عن تجميع الخشب وتعريف عن السلسلة. فهذيك الحلقة الأولى صراحة، معتبرة هاي انه هاي الحلقة الأولى، لأنه هذيك العالم مسحته بالغلط او انمسح من عندي. Okay، كهف مش راح ننزل كهف ان شاء الله، بس نبني البيت ونجمع موارد. Okay، مش عارف اقفز. Okay، هاي الحلقة راح تكون تجميع خشب، واللي هو نلاقي منطقة وبس. هاي الأشياء بسيطة راح تكون، مش راح نعمل أشياء كثير في هاي الحلقة لأنه تعريفية أو الحلقة الأولى معتبرة. Okay زومبي. Okay، لازمني أكل لأنه صراحة مرة جوعان. Creeper، بكره الكريبرات. أكثر شي بكرهه في اللعبة ال creeper صراحة، كثير زنخ ورزل وما بحبه. فكيف نطلع؟ Okay. Okay، وصراحة الحلقة سامحوني صراحة الحلقة قصيرة كثير كثير كثير. فبس حبيت اني اقول لكم انه هاي الحلقة او راح اسحب، انا نزلت هاي الحلقة تعريفية عشان اني بدي اسحب صراحة، وعشان اني استمر على هاي السلسلة. فبدي منك رهيب توصلوا هذا المقطع 20 like عشان استمر على هاي السلسلة، وراح نوقف في هاي المنطقة، وان شاء الله في الحلقة الجاي راح اجمع، اللي هو الاكل، ونجمع اللي هو الصوف. والاقي منطقة في خلف الكواليس. فصراحة هسه ما راح اقدر اني الاقي منطقة، وصراحة سامحوني الحلقة قصيرة كثير. جمعنا موارد او عملنا موارد وجمعنا خشب، بس ضل لنا اللي هو نلاقي منطقة و yep نبني بيت صغير. وان شاء الله في الحلقات الجاي راح نبني بيت اكبر ونوسعه، او يمكن راح ابني في كهف او زي هيك، اعمل تشعبي واعمل فيه البيت. ف yep، okay وبس.